معاك جنيه تقدر تكسب منه 1000 جنيه، لكن هتدفع غرامة 100,000 جنيه. هي فزورة ولا ايه؟ دي مش حكاية أسعار الصرف، لكن حكاية الجنيه اللي كان في جيبك مجرد عملة، لكن بعد ما صرفته مشي في دورة اقتصادية مختلفة تماما. راح لدماغ فنان معرفش يبيع الهوا، لكن باع الجنيه وبعبقرية. اشترى الجنيه بجنيه وعمل منه خاتم وسلسلة بتتباع في الأسواق العالمية أونلاين بحوالي 25 دولار أمريكي. يعني القطعة الواحدة بقت تسوى أكتر من 1000 جنيه مصري. فكرة زي ما بيقولوا بره الصندوق، وحاجة يونيك وهاند ميد وشياكة، وعليها قناع توت عنخ آمون. وحتى بعد تكلفة الحفر والقص والتلميع والمجهود في هامش ربح ضخم. الفكرة نورت في دماغك؟ خلي بالك اوعى تجرب. القانون بيعتبر ان ده تشويه وإتلاف وتغيير في شكل العملة المتداولة، وده محظور قانونا. وبدل ما هتكسب 1000 جنيه هتتقفش وهتدفع غرامة بتوصل ل100,000 جنيه. يلا بينا بقى نفكر جوه الصندوق شوية. لو ما استخدمناش العملة، ايه المادة المصرية اللي نقدر نعمل منها تحفة ونبيعها عالمياً؟